Nucleic acid contains your genetic code, DNA a molecule that makes up all your chromosomes. Salam alaikum et bienvenue dans cette vidéo consacrée à l'étude de l'activité 2 qui s'insère dans le cadre du deuxième chapitre de la pollution. Cette fois-ci, on va étudier l'étude d'impact de la pollution sur l'eau et sur le sol. Comme définition, la pollution des eaux est toute variation de leurs caractéristiques physico-chimiques, biologiques et organoleptiques. Donc c'est la définition de la pollution des eaux, mais on peut la considérer comme une pollution, comme une définition générale. يعني تقدر تاخذ هذه كديفينيسيون يعني بصفة عامة. إلا سولك شنو هو التلوث مثلا في شي كيسيون، التلوث هو أي تغير كيصيب واحد الوسط كيؤدي لتغير الخصائص ديالو الفيزيائية والبيولوجية والحسية. الترجمة الحرفية ديال أورغانوليبتيك هي حسية، ولكن كتعني إيسي أورغانوليبتيك هي هداكشي اللي يعني في المعنى حسي، ولكن كنقصدو به في لا بوليسيون دي زو كنقصدو به لودور، كنقصدو به لا سافور، كنقصدو به لا كولور ديال هذاك لو. ولكن on peut considérer cette définition comme définition générale de la pollution. Donc les activités humaines diverses génèrent d'autres polluants capables d'entraîner nuisance à tous les milieux naturels. يعني في les activités الاخرين اللي شفنا ou bien les pollutions ديالهم كيكونوا de nature gazeuse. D'abord غنشوفوا d'autres types de polluants qui vont être la cause de la pollution de l'eau et du sol. Donc قبل ما نهضروا على لا بوليسيون خاصنا نعرفوا لي كاركتيرستيك ديال واحد لو اللي هي باغ اكزومبل نهضروا على لا كاليتي دو لو. امتى غادي يكون عندي لو مزيان وامتى غادي يكون خايب موين اكسيتيرا. دونك هادشي على حساب واحد لي بارامتر اللي كيتسموا لي بارامتر فيزيكو شيميك. هاد لي بارامتر فيزيكو شيميك كتصاوب لينا لو ام اس. لو ام اس كما كتعرفوا هي لورغانيزاسيون مونديال دو لا سونتي، ولكن كتعطي غير واحد لا غام، كتقول لك ما يكونش عندي هاد لي بارامتر خل من هادشي وما يفوتوش هاد النيفو هذا، ولا فاتو كاع ما كتولي لو غير صالحه اطلاقا. مي على حساب هاد قلنا هاد لا غام كتختلف عاوتاني. هذاك الشيء اللي داخل ما بين هذوك هاد لا غام كتختلف من بلاد الاخرى، حيت كل بلاد وعندها دي كاباسيتي وعندها دي مويان مقارنه مع بلاد اخرى. باغ اكزومبل لونيون اوروبيان عنده واحد لي كاركتير ولا لي كاباسيتي اللي كبار مقارنه مثلا مع شي دوله اللي كنقول اون ديفلوبمون بحال المغرب مثلا. يعني لا كاليتي شويه غادي تكون احسن، يعني ماشي شويه باش نكونوا واقعيين، غادي تكون احسن مقارنه مع لا كاليتي ديال لو اللي عندنا. نتعرفوا على لي بارامتر. دونك لي بارامتر اون par exemple le bilan d'oxygène. Le bilan d'oxygène كنهضروا على deux paramètres essentiels اللي هما la demande biochimique en oxygène اللي هي هذه. شنو هي la demande؟ عقلوا عليها مزيان. la demande biochimique en oxygène هذه كنقصدوا بها لا كونتيتي ديال الاكسجين اللي كاينه في واحد لو كوردو واللي غادي يحتاجوها واحد لي زورغانيزم فيفون باش يحلوا لنا الماده العضويه في 5 ايام. يعني لا دي بي او 5 لا دوموند بيوشيميك اون اوكسيجين سور بيان بوندون 5 جور. شنو المعنى ديال هادشي هذا كامل؟ يعني لي بكتيري غيديروا لا ديغراداسيون دو لا ماتير اورغانيك بار لوتيليزاسيون ديال الاكسجين، وغادي نشوفوا شحال خاص ديال الاكسجين باش دير لا ديغراداسيون ديال هذيك لا ماتير اورغانيك. الا دارت لا ديغراداسيون بقى عندك الاكسجين، يعني راه داك الميليو باقي صالح لافي، يعني باقي داكشي مزيان. الا ما كانش هكاك، يعني الا ما بقاش
ما بقاش الاكسجين يعني ما كافيش، يعني الا دارت ديغراداسيون وما بقاش الاكسجين يعني راه ما بقاش صالح، يعني ما بقاش صالح باش يعيشوا فيه هذوك لي زورغانيزم فيفون. وهادشي كيعني قد ما كان عندك طلب كبير على الاكسجين قد ما كتكون يعني لو كتكون دون كاليتي كي هي موفيز. علاش؟ حيت غتاخد بزاف ديال الاكسجين، يعني راه فيها بزاف ديال لا ماتير اورغانيك اللي خاصها ديغراداسيون. كاين واحد اخر بحالو سميتها لا دوموند شيميك اون اوكسيجين. هنا كنهضروا تقريبا نفس القضيه، كنشوفوا لا كونتيتي دو لوكسيجين نيسيسير ا لوكسيداسيون دون ماتير اوكسيدابل، يعني كميه ديال الاكسجين اللي خاصه باش تاكسد لينا كاع المواد القابله للتاكسد في هذاك الوسط. وهادشي كامل خلال 5 ايام، وخاص ضروري يكونوا بالليل. علاش بالليل؟ حيت بالنهار كتكون عندك لا فوتوسينثيز، ويعني غيكونوا عندك لي دوني ماشي صحاح، يعني غيتبيرتيوباو باغ هذاك الاكسجين ليبيري باغ لي بلون. لا طومبيراتور خصها تكون امبيونت. حنا كنهضروا دابا على لا طومبيراتور. من لا طومبيراتور كنشوفوا واحد لو بارامتر بيولوجيك بروبرمون ديج لي زو salmanicoles. شنو هما لي زو salmanicoles؟ ce sont ou bien les eaux cyprinicoles. هادو هما واحد لي زو صالحين لينا لواحد l'existence ou bien l'existence d'autres ou bien de certains types de poissons. يعني واش حيت هاد لي بواسون دائما مرتبطين بلي كور دو ou bien les sources d'eau d'une manière générale. واش غيقدروا يعيشوا فيهم ولا ما يقدروش يعيشوا فيهم. كنشوفوا الامكانيه ديال هاد الماء واش يقدر يعني يوفر لهم لي كونديسيون فافورابل. دونك بور لي نوتريمون عندنا الفوسفات، عندنا الامونيوم، نيترات اكسيتيرا. كنشوفوا حتى هما على حساب الكونتيتي ديالهم. كاينين شي وحدين اللي ما خاصهمش يكونوا بواحد لا كونتيتي، حيت الا كانوا ils vont changer les paramètres physiques ou chimiques. وهادشي هذا اللي ما خصوش يوقع. Donc pour l'acide ou bien pour le pH, l'acidification, bien sûr ça تكون entre 6,5 et 4,5 comme minimum, et un maximum entre 8 et 10. Donc on a déterminé les paramètres limites physico-chimiques pour que l'eau soit bonne. خاصنا هنايا باش لي بارامتر اللي خاص يكونوا في واحد الماء باش تكون لا كاليتي ديالو بون. دونك هاد التيكي، هاد الطابلو هذا اللي كتشوفوا دابا هنا هو هذاك التيكي اللي كيكون في لابوتي دو اللي كتشري. راه كاينين دوطر بارامتر ما كيديروهمش تما حيت ما غاداش تكفيهم الورقه ولا خاصهم ما يبانوش، دونك ما كتعرفش شنو كاين. دونك لي بارامتر باش تكون عندك باش تكون عندنا حنايا هاد لو اللي قلنا دابا تكون بون، خاص يكونوا عندها هاد لي بارامتر هادو، تكون ما بين 6 و 8 ما بين 70 و 90 اكسيتيرا. كاع هاد لي بارامتر خاص يكون الاكسجين ديسو في هاد لا كونتيتي، ويكون عندك لو طو دو ساتوراسيون اوكسجين في هاد لو بورسونتاج اكسيتيرا. الا كانت هنا راها كنقولوا عليها ميديوكر ولا موفيس. دونك هادشي غير باش تكون عارف شنو هي لا كاليتي دو لو، باش كنحددو كنقولوا كونتيتاتيفمون لا كاليتي دو لو. الا بغينا نديروها اورغانوليبتيكمون شنو خصنا نشوفوا؟ غير الريحه ولا لا سافور هي الريحه، ولا je m'excuse la saveur هي المذاق، و l'odeur هي الريحه، ainsi que la couleur. هادو كاملين كيقدروا يخليونا نحددوا واش هذيك لو واش ملوثه ولا لا كيما غادي. دونك نبداو لاكتيفيتي بروبرمون ديت. دونك on va parler au début كيما قلنا على لو.
Donc on a ici les 3 grandes sources de pollution des eaux douces. Ben, il est clair que les sources sont, on a les rejets domestiques, on a les rejets agricoles et on a les rejets industriels. Donc ils sont clairs. Donc vous avez ici l'exutoire ديال une usine, on a l'exutoire ديال un foyer ou bien une maison. هنايا عندنا l'agriculture. Donc نشوفوا كاع هاد les activités peuvent influencer هذيك la qualité de l'eau. Donc من غيتزاد عندك الفوسفور par exemple, نشوفوا هاد لو كا le premier cas, غادي تزاد عندك لو فوسفور. هاد لو فوسفور هذا غيزيد من هذاك الطابلو اللي كنا شفنا، غتزاد لا كونتيتي ديال الفوسفور في هذاك لو كور دو، بالتالي غادي نعتبروا على انه راه il est pollué. Donc c'est la même. Si on veut classer les polluants, شنو عندنا des matières organiques, عندنا des matières minérales. phosphore هادو sont des matières organiques, substances médicamenteuses cosmétiques، هادو يقدروا يكونوا chimiques et biochimiques, surtout chimiques. Donc les rejets industriels هادو ils sont métalliques, sont des minéraux, la matière minérale. Matière biochimique هذه matière biologique ou bien micro-organismes. Donc les phosphore nitrates sont des sels minéraux. On a ici quelques formes de pollution des eaux douces. Vous avez ici le réseau qui jette ces eaux usées dans un cours d'eau. On a ici la pollution qui est considérée comme solide, en élément solide. Donc il est considéré comme physique, pollution physique. فيها البلاستيك وفيها كاع les éléments qui sont solides. Donc pour la pollution des océans et des mers. La pollution des océans et des mers, donc les océans ils sont attachés avec le continent. Le continent شنو فيه؟ Le continent فيه les bâtiments هما فيه les habitants, فيه les usines وفيه l'agriculture. Donc هما les 3 sources. ولكن il s'ajoute واحد d'autres types de pollution ou bien de polluants اللي هما هنايا. عندك le pétrole منين يجي؟ يقدر يجي لينا من les accidents des navires. هاد les accidents de navires كيتسموا لينا les déversements qui vont provoquer le déversement du pétrole. يعني qui تدخل لنا هذاك le pétrole في la mer. هاد les accidents كيكون عندهم بزاف ديال les sources ديالهم ou bien les causes. Par exemple كي تكون عندنا 19% par les collisions، يعني اصطدام، حوادث الاصطدام ما بين لي نافير، ولا perte de navire كيضيع، شي واحد كيغرق غير بوحدو. fuite ou voie d'eau 14%. 14% يعني fuite. ملي كنقول fuite شنو كنقصد؟ يعني بدا كيسير هذاك الشيء هكاك، سواء من نافير سواء من كما غادي نشوفوا لي بلاتفورم ديال البترول، ديال ليكستراكسيون ديال البترول، يعني البلاصه اللي كيجبدوا منها البترول اللي بحال هاد. دونك لي شومون هي البلاصه اللي كيغرقوا فيها، ولي نافير اللي كيتوضروا ما كيبقاوش يبانوا حتى كيغرقوا من بعد. مي les causes les plus polluantes du monde ولا كانوا لنا des événements exceptionnels هما les accidents ديال les puits de pétrole اللي كيبقاو، يعني كيوقع عليهم واحد لو فويت، كيبقاو يتسربوا في لامير. دونك هنا ناخذ واحد ليكزامبل. دونك في الكويت كانت في الحرب ديالها مع العراق.
دونك هيا نشوفوها جوج المرات. دونك الكويت والحرب ديالها مع العراق. هنايا شنو كانت العراق ضربتهم بواحد الميسيل، واحد القنبله، وخسرت لهم هذيك البلاصه اللي فيها لي بوي، فيها البيار ديال البترول، وبقى كيفيض داكشي في البحر. هذه في 91. وعاوتاني من وراها ضربوا لهم واحد ديتيرمينو بترولي، واحد الاماكن ديال الشحن اللي كيكونوا في لو بور، يعني في الميناء، حتى هما ضربوا لهم. وقع بزاف ديال البترول اللي ديفيرسيفيه في لامير، ودار لينا لا بوليسيون. دونك هاد لا بوليسيون ديال de la mer par le pétrole كنسميوها لو فينومين دو لا، ولا كتابوتي لنا واحد الفينومين اللي سميتو لو فينومين دو لا ماري نوار، اللي هو هذاك اللي كتشوفوا. تقدر تكون عندك واحد لاطاش كبيره اللي كتغطي لك السيرفاس ديال لا مير. دونك هذا راه سي ان نافير، شي حاجه كبيره. وحتى هنايا دونك تقدر توصل حتى لاكوط، يعني راه مغطيه كاع هذوك لي فاغ اللي كيبانوا لكم هنا، راهم مغطين لينا بهذيك لا بلو بيترول. دونك سي لو فينومين دو لا ماري نوار. Je vous donne la pollution du sol. Donc le sol est le support de toutes les activités de l'homme et aussi le support de nombreux écosystèmes. يعني هو فين كنديرو حنا لي زاكتيفيتي ديالنا، هو فين كنسكنو، فين كنعيشو، فين خدامين اكسيتيرا. وماشي غير لينا حنا، بزاف ديال لي زيكوسيستيم. الحامله البيئيه الى عقلتو عليها، قريتو في السكان اللي فيها، ملي كنقول حامله البيئيه فيها الوسط، داخل فيها الوسط، وداخل فيها داخلين فيها لي زورغانيزم ديال هذاك الوسط. كنهضروا على البيوتوب والبيوسينوز. Cependant, il subit les effets des différents aspects de pollution liés aux activités de l'homme comme l'activité agricole. يعني la pollution majeure كتجينا من l'agriculture. Bon, خصنا نشوفوا دابا كيفاش l'agriculture كتأدي la pollution du sol. Ben, on a ici une source ou bien un schéma qui décrit, qui illustre les sources de la pollution des sols. Donc on a deux types de pollution. On a une pollution naturelle. Pollution naturelle كنقولوا راه شنو فيها soit par les phénomènes naturels اللي هما par exemple les volcans et les séismes etc. Ils vont bouleverser la terre. Et la pollution anthropologique due à l'homme. سبابنا حنا شنو كنديروا ليمين البلايص منين كتجبدوا المعادن اكسيتيرا، لاندستري، لي ديشي ميناجي et l'agriculture. Donc حنا on va prendre l'exemple de l'agriculture. Donc afin d'expliquer le mécanisme de pollution du sol et des cours d'eau par les activités agricoles. كيفاش كتلوث لينا l'agriculture، كتلوث لينا لو سول، كتلوث لينا لي ريفيير او بيان لي كوردو. دونك هنا عندك هذاك الفلاح ملي كيبغي يزيد في المردود شنو كيدير؟ كيستعمل لي زونغري. هادوك لي زونغري اللي شنو فيهم لا ماتيير، فيهم اون ماتيير ميتاليك بيان دي ميتال لوغ اللي هما هادو كوبالت، ميركور، نيكل، كويفر، زنك اكسيتيرا. هادو ماشي كاملين دي ميتالو. لي ميتالو بحال باغ اكزومبل النيكل، ميركور، موليبدان، لو بلون. كيفاش تكتب هادي ما كايناش. دونك كيدير لي زونغري هما السماد، يعني باش كتاخذ منهم هذيك النبته لي زيليمون نيسيسير باش تكبر، يعني كتعطي واحد لو روندومون. غيبقى المشكل الثاني هو من ورا لو روندومون غيبداو يجيو الحشرات الطفيليه، خصو يدير ليهم لي بيستيسيد. قلنا خصو يدير لي بيستيسيد هما المبيدات باش يحيد هذوك الحشرات الطفيليه وحتى الاعشاب. دونك على حساب النوع ديال داكشي اللي زرع خصو يدير على حساب داكشي اللي كيطفل عليه، يستعمل المبيد اللي كيطفل عليه.
دونك شنو هو المشكل، شنو هي العلاقه ديال المبيدات وديال لي زونغري مع لا بوليسيون؟ ملي كيستعمل الفلاح هادوك لي زونغري هنايا وهادوك لي بيستيسيد، النبته غتاخد منهم شويه ولكن غادي يبقى شويه، غيحيد داك المحصول ولا ربما غادي قبل ما يحيدو غتصب الشتا مثلا، غتكون عندك لي بريسيبيتاسيون. ملي كتكون البريسيبيتاسيون عندك دي ماتير سوليبل دون لو، هذيك لا ماتير سوليبل غادا شنو غادي يوقع عليها، غادا تولي تشكل لنا واحد لا شارج دو لو et il va s'infiltrer vers la nappe phréatique ou même vers le sol. غتمشي لنا لو sous-sol حتى لا ناب فرياتيك. لا ناب فرياتيك شنو ها هو؟ هنا كاين لو نيفو ديال لا ناب فرياتيك، هنا فين الا حفرتي شي بير وصلتي لهاد البلاصه غادي تلقى الماء. دونك غادي تلوث لك لي زو سوتيران، سوا غادي يكون عندك الغويسيلمون بلاصه يكون فيها لو بونداج، غادي تمشي للغويسيلمون وغادي تلوث لك لا ريفيير. دونك بحال هكا كيفاش كتلوث ليا هذيك لاغريكولتور، كتلوث لينا لي كور دو ولا لو سول. ملي غيتانفلترو غيبقى هنايا هذاك لي ماتير كيتسمى لو ريزيدو، غادي يشكل ليا لا بوليسيون في هاد البلاصه. نشوفوا الريزولتا ديال هاد لا بوليسيون شنو. دونك la pollution d'une manière générale a des effets négatifs sur la santé. Donc, puisqu'on s'est passé, on a passé à l'activité numéro 2, on va parler de l'impact de ces polluants sur la santé et sur l'environnement. Donc, les différents types de pollution ont un impact négatif sur des domaines liés étroitement à la vie de l'homme, tels que la santé, l'environnement et l'économie. Les polluants et leurs impacts sur la santé sont représentés dans le tableau suivant. On va donner quelques exemples rapidement. عندنا par exemple le dioxyde de soufre. شنو كيدير l'inflammation de l'appareil respiratoire, تو كحبة, crise d'asthme, الربو. Le monoxyde de carbone affecte le système nerveux central à cause de troubles cardiovasculaires et le cancer, etc. Donc باش نسبقوا شويه ديال ناخذ شويه ديال الوقت نمشيو نيشان لي زيفي اللي عندنا هنايا اللي خدينا هاد لي زو زيكزامبل. هنايا on a le cancer de poumon. Le cancer de poumon. Le cancer de poumon, il est causé par les particules fines. اللي عقلتوا على الظاهره ديال السموغ، هي ديك الظاهره اللي كان فيها الضباب بزاف، كانت في واحد الفيديو. وهنايا عندكم في لوتر كا عندكم لا lésion de l'ADN. La lésion de l'ADN, cette lésion est causée par l'arsenic. وكاينين d'autres méthodes اللي كيديروا لينا هاد لي ليزيون. هادشي الله يسر كيعني الكونسير. دونك الكونسير الا وقعت لك لا ليزيون في واحد لا سيلول مثلا، نعطيو مثال سرطان ديال الجلد مثلا في واحد البلاصه محدده، هذيك لا سيلول راه كانت غدير لا ديفيزيون سيلولار عادي، ولكن شي حاجه جات بغيزات ليها هذيك لا سكسيسيون دو باز ازوتي وما خلاتش داكشي يدار كيما هو. دونك هذيك لا سيلول اللي غادا دار جديده غادا تكون مختلفه وغادا تبقى عليها ديفيزيون، يعني غتعطيك واحد الشكل جديد ديال هذاك الجلد. دونك هنا كنعتبروها بحال الميوطاسيون، يعني هادشي هذا كيدير لينا لي ميوطاسيون، بالتالي هذيك الميوطاسيون كتسمى كونسير. دونك شوفوا ان اوتر ايفي دو لا بوليسيون سور لونفيرونمون. قلنا هادوك لي لاك شنو غادي يجيو لهم لي نوتريمون. شنو هما لي نوتريمون؟ هما هادوك لي زيليمون اللي كيستعمل لينا هذاك لاغريكولتور، بحال النيترات، بحال الفوسفور، اكسيتيرا. هادو كاملين كيتغداو عليهم واحد لي زورغانيزم اللي هما لي زالك كيتسموا لينا ملي كيكونوا ميكروسكوبيك كيتسموا لي فيتوبلانكتون. دونك هاد لي زالك، دونك اول حاجه ملي غيجيو لينا لي زو باغ غويسيلمون، ماشي تساقطات، باغ غويسيلمون سواء من هنا ولا من هنا، هاد الوسط هذا اللي فيه الماء شنو غادي يولي؟ غيولي فيه بزاف ديال لا ماتيير
نوتريتيف، يعني اللي غيتغداو عليه هادوك لي فيتوبلانكتون ولا لي زالغ. دونك غيبداو يتجمعوا هادوك لي زالغ حيت غيلقاو هاداك الوسط فافورابل. دونك هنا يبقاو يتجمعوا، هاد البلاصه غتولي كامله عامره بلي زالغ. هما هادشي هذا اللي كيبان لكم هنا. دونك الا شفناها في الحقيقه راه هو هاد لوك كتشوفوها فيها ملي كتصب الشتا وكتحبس كيتجمعوا اكسيتيرا. دونك شنو هما لي زانكونفينيون ديال هاد الظاهره ديال اللي كتسمى لو تروفيزاسيون ولا بالعربيه التخاصم؟ اول حاجه من هاد الوسط هذا السطح ديال هاد البحيره هادي يولي مغطي، ما غيبقاش يدخل الماء لتحت. الا ما دخلش جو ميكسكوز لا لوميير ما تبقاش تدخل لتحت، الا ما دخلش لتحت ما تبقاش دير لك لا فوتوسينثيز، وبالتالي غيموتوا لك لي بلونط وكتقل عندك لا كونتيتي ديال الاكسجين. الاولى هو هذوك لي بواسون فولنيرابل، هذاك لو ديفيسيت ديال الاكسجين غادي يموتوا. الثانيه هو ملي كيموتوا هاد لي زالغ، ملي غادي يموتوا هذوك لي زالغ هما هنا ما بقاوش، غتوقع عليهم ديكومبوزيسيون بار كي بار لي اورغانيزم ميكروسكوبيك اخرين اللي هما لي باكتيري اللي كيسون ايروبي. غيديروا لنا ديغراداسيون اون اوتيليزون لوكسيجين. ملي غيديروا لك ديغراداسيون بالاكسجين يعني الاكسجين اللي كان في هذا الوسط غادي يقل، وإلا كاينين دي زورغانيزم تما غادي يخترقوا ويموتوا حيت الاكسجين تستعمل في الديغراداسيون، وغيكونوا عندك دوطخ غاز كي ريزولت دو سيت ديغراداسيون. قدر من بعد هادشي كامل ملي ما يبقاش عندك الاكسجين غيجيو دوطخ بكتيري ويديروا لك لا ديغراداسيون انايروبي ويعطوك دوطخ تيب دو روجي كوم لاسيد نيتريك ولا سلفوريك اللي هو توكسيك ويقتل لنا لي زيتر فيفون و بيان سور تو لي بواسون اللي كيعيشوا في هاد لا بلانش. On a d'autres effets de la pollution. عندكم هنايا واحد ليماج qui représente un cas de poisson, ou bien on parle pas de poisson, on parle d'une baleine qui est rejetée par la mer et elle est morte à cause de la pollution. si je me souviens انا جبتها هذه من واحد لارتيكل اللي قال لك لقاو فيها شي 50 ولا 70 كيلو ديال البلاستيك. Donc vous avez ici suite au phénomène de la marée noire هنايا بزاف ديال les organismes qui vont être sacrifiés malheureusement. On a ici des baleines tuées mais هذه je ne suis pas sûr حيت هادو كيديروهم بعض المرات للتوعية فقط، كيديروا مجسمات حطهم حدا البحر باش بنادم ما يديرش لا بوليسيون. ملي يشوف هادوك لي بالين يتفكر انهم ما يديرش لا بوليسيون. دونك شنو هي العلاقه ديال لا بوليسيون مع لا سونتي مع لونفيرونمون وعلى ليكونومي؟ دونك هنا عندكم هاد الطابلو اللي كيهضر على شنو غادا دير ليا لونفيرونمون، شنو هو الاثار ديال لا بوليسيون دو لونفيرونمون على ليكونومي. دونك الا كانت عندك واحد ليسباس ولا واحد لونفيرونمون بوليي ولا واحد ليكوسيستيم بوليي، كاع دوك اللي غيعيشوا فيه غيكونوا متاثرين به، يعني غيؤدي كما قلنا السرطان، يعني ها الاولى السرطان في بعض الحالات يعني كيمرض بصفه عامه. شي وحدين مثلا هذوك اللي غاديين يتزادوا شي يعني هذوك الرضع جداد يقدروا يموتوا في بعض الحالات. يعني هنا كتنقص الاعداد ديال الناس، ربما اللي غاديين يموتوا هما هذوك اللي غيخدموا غيكونوا المستقبل. يعني هنا غتفقد واحد الكتله بشريه اللي كانت غادا تعاونك، اللي كانت غادا تخدم وغادا يعني دير واحد الوظيفه. من غير هادشي هذا كامل نتايا باش تعيش في هذاك الوسط وتكون مرتاح خاصك تصلح هذاك لونفيرونمون، وخاصك تخسر عليه الفلوس، وخاصك تعالج هذوك الناس اللي مرضوا. يعني راه يعني لا بوليسيون غادا تاثر على لونفيرونمون غادا تاثر على سونتي ديال لوم، وهاد لا سونتي ديال لوم غتخليك دونك ولا سونتي ديال لوم غادا تخليك تخسر بزاف ديال الفلوس. ملي غتافيكطا لك لا سونتي غادي تخسر عليها بزاف ديال الفلوس باش تفادى هادشي هذا ولا باش تحيد هاد المرض. دونك غتكلفك بزاف. دونك هنا il y a une relation entre la santé, l'environnement et la pollution et l'économie bien sûr.